عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 892 وعنوانه المنكر والآداب العامة. ليس من البغي وليس من المحرمات أن تقطب جبينك وأنت تتكلم مع الناس، أو أن تشيح بوجهك عنه وتنظر بتعالي واستكبار لغيرك، أو أن تتجاهل ابتسامة الغير ليك أو ترحيبه بيك. هنا يكون الغبار عليك وتستحق الإنكار، لأنك أخللت بالآداب والسلوك الفاضل. يعني هنا أنت تصرفت بطريقة منافية للأدب العام. يعني في برضو تصرفات سلبية، إهمال تحية الناس، فوت على الناس ما تسلمش عليهم، إهمال مساعدة المحتاج، واحدة تقع ما تقفش وتلتفت إليها. وبعدين ممكن بقى يعني يصل خرق الآداب العامة إلى أن تأكل الطعام بطريقة مقززة تجعل الناس بقى يعني تقرف منك لا مؤاخذة، أو تبصق وانت ماشي، أو تتبول في الطريق العام. ده ما جاءش محرمات فيه يعني، لكن هنا بقى يعني يدخل في الآداب العامة، وهي تستحق الإنكار. يعني واحد يعمل كده أنت تنكر عليه، لكن واحد بيتبول في بتاع مش هتقول له أنت هتخش النار، لكن أنت الذي تفعله هذا يعني هو منكر، ولا يصح أن تفعله. في المنكر اللي هو متصل بالفواحش. يعني الأستاذ أمين الشعراء أحمد شوقي قال بيت شعر مشهور، يقول لك: نظرة فابتسامة فسلام فكلام فموعد فلقاء. من الممكن جدا أنت تقرأ هذا البيت الجميل جدا قراءة بقى وانت يعني متتصور الجنس والزنا، يبقى نظرة شهوانية بقى، يعني مش فيها غض للبصر. فابتسامة يبقى ابتسامة مشجعة، فسلام يبقى سلام كذا، فكلام يبقى كلام حلو بقى وبتاع وغواية، وبعدين موعد ولقاء ودخول في الزنا. ممكن تقرأه قراءة بقى وإذا كان قلبك طيب، فنظرة فابتسامة فسلام فكلام فموعد فلقاء، يكون بين اتنين يعني ناس طيبين، مش عندهم يعني الشيطان وثالثهما زي ما بقول الحديث. يعني ناس بيتكلموا مع بعض رجل وأنثى كبشر، في موعد لقاء عمل، في موعد كذا، في موعد كذا، لكن ليس فيه أي خلفية ولا أي رتوش جنسية. فالمنكر بقى هو الذي يتعلق بهذه الفواحش. وربنا سبحانه وتعالى حرم مقدمات الزنا. يعني ربنا سبحانه وتعالى قال: ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ده الأنعام الآية 51، ده ضمن الوصايا العشر. وربنا قال في سورة الإسراء الآية 32: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. قال لك ولا تقربوا، يعني كل ما يقربه إلى الزنا، من أول يعني نظرة فابتسامة فسلام فكلام فموعد فلقاء، ده كلها مقدمات للزنا. ده الواحد اللي يكون بيعمل كده أو عايز كده، ده كله محرم، بما فيها طبعا الاستمناء أو العدسة السرية أو اللمس أو إلى آخره. كل ما يقدم من الفحشاء حرام. لكن الزنا في حد ذاته بقى هو أكبر الكبائر، أكبر المحرمات. وبالتالي بقى احنا لابد أن نستحق هذا الإنكار على مقدمات الزنا ومقدمات الفواحش، والإنكار على الفواحش. ولما ربنا سبحانه وتعالى يقول لنا مباشرة إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعني يأمر بكذا وينهى عن كذا، يبقى لابد إن إحنا جميعا نلتزم بهذا. هنا بقى مش مجرد الحاكم، لا، الحاكم والبشر وكل الناس، لأن الأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والنهي عن الفحشاء والمنكر والبغي ديت أوامر فردية، يعني يؤمر بها كل مؤمن أن يراعي العدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وأن ينتهي عن الفحشاء والمنكر والبغي. وربنا سبحانه وتعالى بيقول يعظكم لعلكم تذكرون، دي الآية 90 من سورة النحل. يعني ربنا بيعظنا لعلنا نتذكر، لأننا إذا لم نتذكر ووقعنا في الظلم مكان العدل والإحسان مكان يعني الغلظة، وإيتاء ذي القربى مكان منع ذي القربى حقه، وإذا وقعنا في الفحشاء والمنكر والبغي يبقى احنا كده يعني أضعنا أنفسنا في الدنيا وفي الآخرة. والشيطان هو الذي يأمر بالفحشاء والمنكر، وربنا يعني حذر من هذا وقال يعني يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، الآية 21. وربنا قال في سورة البقرة 168 وبعدها يا الناس كلوا مرضى حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. يعني حتى الآية دي بتتحدث على أن ما في الأرض حلال طيب إلا ما حرمه الله، فيجي الشيطان بقى يأمر بالسوء والفحشاء وأن نتقول على الله بقى لما تيجي بقى الأحاديث اللي بتتحدث عن تحريم الخير وعن تحريم كذا وعن تحريم كذا وعن تحريم كذا، ده كله تقول على الله بما لا نعلم، وده كله بيعتبر من المنكر. ربنا سبحانه وتعالى جل وعلا بيجعل المؤمن رقيبا على نفسه إذا كان مؤمنا حقيقيا. يقول لك أما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. نهى النفس عن الهوى، الذي ينهى نفس الإنسان عن الهوى هو الضمير، اللي هو الأنا العليا، اللي هو النفس اللوامة، اللي هو بيخلي الإنسان يخاف ربنا، وبالتالي يفهم المعروف كما أن يعني على أنه معروف، ويفهم المنكر على أنه منكر، ويلتزم بالمعروف وينتهي من داخله بدافع ذاتي عن المنكر. ولا يقع على الإطلاق بقى في إن هو يقول لك يا عم أنا راجل 100 ده أنا راجل مؤمن ده أنا راجل تقي، ويعمل لنفسه هالة بين الناس زي الجماعة الكهنوت اللي هو لازم بقى يعمل بقى هيئة الصلاح، يربي لك دقنه ويلبس لك لبس القصير من الثياب والبتاع بيضة وحط لك بتاع هنا إلى آخره، عشان خاطر بقى رموز التقوى. فالتقوى أصبحت رموز، مش أصبحت علاقة خوف من ربنا جل وعلا وعلاقة إحسان للناس، لا ده أصبحت إيه مظهر وشكل وحركات. فربنا سبحانه وتعالى يتحدث عن الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش، يقول الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى، الآية 32 من سورة النجم. يعني ما تزكيش نفسك وانت تعمل راجل متقي وتلبس بقى اللبس الديني للناس المتقين في الدين الأرضي، لا، ربنا هو أعلم بيك لما كنت جنين في بطن أمك، وأعلم بك بعد لما نزلت، وأعلم بسريرتك، وأعلم بما تفعله. فأنت لا تخدع الله جل وعلا، حاشا لله، أنت تخدع نفسك. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أول ما تزكي نفسك بالتقوى يبقى أنت فقدت هذه التقوى. فأعظم الإنكار إنك أنت تزعم التقوى وتعمل نفسك ذو حيثية عند ربنا افتراء على الله. ألم تر الذين يزكون أنفسهم، فأنت بتزكي نفسك وبتعمل ما فعله العصاة من أهل الكتاب. بهذا أنت تستحق الإنكار. يعني إذا بس المفروض بقى أن لما واحد يعمل كده مع نفسه ولي، مفروض أن أنت تنكر، يعني تقول له يعني مين اللي عينك ولي؟ هل جبريل عليه السلام نزل هنا وقال يا أيها الناس إن فلان ابن فلانة ولي؟ هل جبريل نزل وقال يا أيها الناس إن أبو حامد الغزالي هو حجة الإسلام؟ يا أيها الناس إن شيخ الأزهر فلان ابن فلانة هو
الإمام الأكبر للمسلمين، إذا كان هو الإمام الأكبر والنبي محمد هو الإمام رقم كام أو يعني هذا يستحق الإنكار، ولا بد أن يرتفع الإنكار في ضد كل هذه المسميات وكل هذه الملامح الشركية، لأن الناس غافلة. لما تبتدي تنبههم وتقول إن لا يصح أن تقول إن الأزهر منارة الإسلام. هو الإسلام يعني قبل إنشاء القاهرة ومسجد الأزهر كان من غير منارة، وبعدين اتعمل الأزهر بقى منارة. كان الإسلام مظلم قبل كده؟ لا يعني يجب أن تقف ضد هذا وأن تعلن هذا. لما واحد يطلع لك على المنبر ويقعد على المأذنة ويقعد يحط التواشيح إلى آخره وفيها مدح للنبي، طبعا هم عملوا إله سموه محمد، ويقول لك يا نور عرش الله. يعني إذا عرش ربنا سبحانه وتعالى كان مظلم وجه محمد الإله بتاعهم هو اللي نوره. يعني في أشياء كثيرة توالت القرون وهي تقال وهي تعلن وهي منكر من القول وزور. يجب بقى أن أنت تقف وتقول الكلام ده كلام غلط، ويعني هاتولي الدليل. فين الدليل؟ فين الدليل على كذا؟ فين الدليل على أن البخاري هو أصح كتاب بعد كتاب الله؟ مين اللي قال الكلام ده؟ هل جه جبريل ونزل بعد لما القرآن اكتمل وقال يا إخوانا هيجي في القرن الثالث الهجري واحد اسمه البخاري، هو اسمه الأصل ابن برزدويه، لكن هيألف كتاب ويكون هو الصحيح وهو يعني بعد كتاب الله. لما تناقش هذا وتقف ضد هذا المنكر أنت تقوم بتوعية الناس. الناس في الأول هينصدموا وجايز يشتموك وبيشتمونا، لكن بعد كده هيبتدي يراجع نفسه، لأنه هو لن يكون بعد سماعه لهذا الكلام نفس الشخص قبل أن يسمع هذا الكلام. هو عايش على طول مش واخد باله من أي حاجة، بتيجي أنت بتقول له كلام فبتفوقه يشتمك ماشي، لكن بعد كده هيبتدي الكلام يسكن جوه، ويعني قد يستمر على ضلاله وقد يكون عدوا لك، لكن أهم شيء أنه وعرف أن ما يسمعه وما يعني وجد عليه آباءه هو خطأ ومخالف للمعروف الذي قاله رب العزة جل وعلا، وهو منكر نهى عنه رب العزة جل وعلا. بالتالي بقى هو ده الإصلاح. أهلا وسهلا بكم حبيبي ونرجوكم الحلقات القرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.